Et tu validé. Et tu validé. Validé. Et tu validé. هذا واحد الريزيمي قبل ما نبداو، الا بغيتو تكتبوه ولا تنقلوه. المهم هذا هو الريزيمي اللي غادي نشرحوه في هاد لا فيديو كامله. الا بغيتو ديروا بوز نقلوه وعاد تشرحوه، ولا ديروا الشرح عاد توليو ليه. المهم بالتوفيق. السلام عليكم. دابا نشوفوا لي بروتوزوار. البروتوزوار وهما دي سيلول تو تيبوتون، يعني دي سيلول اللي ملقحين اللي غيعطيونا واحد الجنين. سيتين سيلول كي كونستيتيو لانيمال، هي واحد لا سيلول هي اللي تتكون فيها هذاك لانيمال اللي غيتزاد. دابا نشوفوا لي بروتوزوار، ندرسوا ليهم لو مود لوكوموتور ديالهم. كلاسيفيكاسيون باغ لوكوموسيون، يعني غنكلاسيوهم على حساب لو مود اللي تيمشيو به، يعني لو مود دو موفمون، كيفاش تيديروا يتحركوا. فلاجيل، اولا غندرسوا اللي تيتمشاو بالفلاجيل. الفلاجيل كو سو ديبلاس غاس ا فلاجيل. اون دو تيب، كاينين عندنا دو تيب ديال اللي تتمشاو بالفلاجيل. كاين بوندولير، يعني تيبقى كي بحال شي بونديل تيمشي وتيجي. وكاين سينيسويدال. سينيسويدال تيمشي طريقه سينيسويدال، يعني بتموج. كاين عاوتاني لو ريزوبود. ريزوبود هو اللي تتمشى بواحد البسودوبود، يعني تيكون عندنا واحد الريزوبود هذا موفمون دو سيتوبلازم، موفمون سيكلوز. تيوقع لينا واحد الموفمون هنايا في وسط السيتوبلازم تنسميوه موفمون سيكلوز. مي تيوقع هاد الموفمون سيكلوز تيوقع لينا واحد البريسيون وسط هاد الخليه ديال الريزوبود. مي تيوقع لينا هذاك البريسيون وسط هاديك الخليه، تيخرج لينا واحد البسودوبود. هذاك البسودوبود هو اللي تيتحكم لينا في لو مود لوكوموسيون ديال هاد الريزوبود. يعني هاد الريزوبود تيتبع لينا هاد البسودوبود. فين مخرج هاد البسودوبود تيمشي في الاتجاه ديال هاد البسودوبود. يعني لانيمال ديبلاسمون انارشيك، ديبلاسمون اون سونس دو بسودوبود. يعني هاد الحيوان هذا الريزوبود يتمشى لينا في انارشيك يعني بطريقه غير منتظمه، يعني عشوائيه، بطريقه عشوائيه. ديبلاس او سونس دو بسودوبود، يعني تيتمشى لينا في هاد الاتجاه ديال هاد البسودوبود. على سبيل المثال كي بحال هاد الفيديو هذا هو ريزوبود وهذاك اللي تيطرى لينا واحد البريسيون وسط، كي بحال اللي تتشوفوا دوك الفقاعات للوسط. هذاك هو البريسيون اللي تيطرى باش تيعطينا واحد الريزيبود. هو هذا الريزيبود يعني هو باش تيتبعوا هذاك الريزوبود باش تيبقى غادي لقدام. المهم فين ما مشى البسودوبود، فين ما مشى تتبعوا الحركه وتبقى غادي بهذه الطريقه هذه، على هذا الشكل. كاين عاوتاني عندنا ثالثا لي سيلي سو ديبلاس غراس اباتمون دي سيلي. لو بروتوزوار لو بلو غران طاي، يعني هذا هو البروتوزوار اللي اكبر طاي عنده، هو لي سيلي تنقولوا على دوك اللي تتمشاو لينا بلي سيلي. عندهم لي سيلي على سيرفاس دو لا سيلي، كي بحال هكا يكون عندهم لا سيلي. وعندهم توجور دو نوايو، كاين نوايو كبيره نوايو صغيره. كاين ميكرو نوكليير وكاين ماكرو نوكليير. هذيك الميكرو نوكليير يعني صغيره، شنو تدير لينا؟ هذيك تخدم لينا على لو برودكسيون، هي اللي تيوقع لينا فيها هذاك الانقسام. وكاين لو ماكرو نوكليير هذيك فيجيتاتيف. رابعا سبوروزوار.
هاد سبوروزوار ابسونس دو لورغان لوكوموتور، يعني ما عندوش واحد لي زورغان ديال لوكوموتور باش تيتحرك وباش يتحرك. سبور يعني هو جاي من كلمة سبور. سبور شنو هو اللي تيكون في الشجر، يعني حبوب اللقاح. حبوب اللقاح هما اللي سبور. هادوك لي سبور كيديرو يتمشاو يا اما عن طريق تيلصقوا لينا في الرجل ديال الحشرات، ولا ترونسبور باغ لو فون، يعني تتنقلوا لنا عبر الرياح، ولا بالماء، تيكونوا طاحوا في الماء وتتنقلوا لنا من جهة الى اخرى. هذه هي المود لوكوموتور ديال لوكوموسيون ديالو. بيولوجي دي بروتوزوار. بيولوجي دي بروتوزوار دون تو لي ميليو اون دي بروتوزوار، يعني في جميع لي ميليو عندنا دي بروتوزوار. كاين اللي تعيشوا اون مود ليبر، يعني فيف دو مانيير انديبوندون، يعني ليبر، ما تحتاجوش شي واحد اخر باش تعيشوا راسهم. وكاين بارازيت. بارازيت تعيشوا لنا بارازيتيزم كي بو ليي ان اوتر انديفيدو، يعني تيكون عندنا واحد الانديفيدو وواحد الاوت مستقبل. الا غاب واحد فيهم، يعني الا غاب الاوت، ما يمكنش هذاك البارازيت يعيش، خاصو ضروري هذيك الاوت باش يقتل. بارازيتيزم. بارازيتيزم entre hôte et parasite. Ou symbiose. Symbiose, c'est une relation entre deux organismes hétérospécifiques. يعني تيكون عندنا واحد l'organisme deux organismes hétérospécifiques، مثلا بحال طيرة بقر والبقر. طيرة بقر والبقر عندهم واحد العلاقة سامبيوتيك، تنقول لهم غولاسيون سامبيوتيك. يعني هذاك البقر تيستافد من طيرة بقر باش بانه تنقي ليه اللحم ديالو من هذاك البارازيت اللي يتغذى عليهم طيرة بقر. يعني هاد العلاقة اللي ما بين البقر وطيرة بقر علاقة علاقة سامبيوتيك. عندنا مثال اخر اللي غنشوفوه في الفيديو، هو المثال ديال تمساح وواحد الطير اللي تتغدى ليه، تنقي ليه هذاك البارازيت من اللي تنقي ليه البارازيت من الفم ديالو، تيحل التمساح فمو وتيخليه ينقي ليه البارازيت. จระเข้มีวิธีทำความสะอาดฟันอย่างชาญฉลาด มันยอมให้นกคอกไครเบิร์ดเข้าไปจิกเศษอาหารตามซอกฟันโดยไม่ทำอันตราย และนี่คือน้องแจ็คผู้มีเศษอาหารเต็มฟัน มาดูสิว่านกคอกไครเบิร์ดจะสนไหม เคียวเดนทีนไว้ดีกว่า نشوفوا لي بروتوزوار قلنا هيتيروتروف ايروبي، يعني ضروري تحتاجوا الاكسجين. لا ريبرودكسيون عند لي بروتوزوار تتكون اسيكسي، يعني ما تدخلوش لي غاميت، ما تدخلوش عندنا الغاميت مال والغاميت فيميل، هما تقدر اي خليه تنقسم من راسها. وعندهم دو موند ديال الانقسام. كاين ديفيزيون بينير. ديفيزيون بينير شنو هي تتكون عندنا الخليه كامله، بحال هنا كانت عندنا خليه الخليه كامله لا دي ان ديالها تيكبر، انقسم، يعني ملي تيكبر هاد الدي ان ديالها، يعني طرا لينا واحد ديفيزيون الماتيريال جينيتيك تيكبر، وعطانا واحد الخليه تكبر عندها نفس الخليه كامله. ملي تتكبر تتنقسم لينا على جوج، يا اما تتنقسم فيرتيكال ولا اوريزونتال، وفي الاخر تعطينا دو في، يعني هذه تتكون عندها دو ان، تتكبر تتنقسم لنا الماتيريال جينيتيك. ملي تنقسم لنا الماتيريال جينيتيك ان هذاك الماتيريال جينيتيك تا هو بدورو تنقسم دو ان باش تعطينا هاد دو في. La cisparité, ou tiré de l'anglais la fission binaire, chez les bactéries. Ceci est le mode de reproduction des bactéries. La première étape, la bactérie va répliquer son ADN et son chromosome bactérien va s'attacher de part et d'autre aux côtés de la membrane.
comparativement aux eucaryotes, il n'y a pas de membrane nucléaire à dégrader. Donc, grâce à ça, la scisparité, c'est beaucoup plus rapide. La deuxième étape, la cellule va s'allonger, puis un septum va se former pour séparer les deux la bactérie en deux. Voilà. Ensuite, la membrane et la paroi continuent de se séparer pour former deux cellules filles complètement identiques les unes aux autres. Ces deux bactéries-là vont pouvoir ensuite, si les conditions le permettent, se rediviser une deuxième fois, une troisième fois, une quatrième fois, et ainsi de suite. Ce qui va permettre d'augmenter la population bactérienne. division multiple. لو ديفيزيون ملتيبل شيزوغوني. شيزوغوني شنو هو انه تتكون عندنا خليه وتيكون عندنا واحد النوايو وسط هذيك الخليه. هذاك النوايو تينقسم لينا داك النوايو تيعطينا نوايو اخرى، هذيك النوايو تتنقسم تعطينا نوايو اخرى وهي غادا، وكل نوايو ملي تتنقسم تيعطينا هذيك النوايو تتكون لينا واحد الممبران سيتوبلازميك، يعني كي بحال اللي تتولي خلايا عرايم ديال الخلايا وسط واحد الخليه وحده اللي هي خليه ميغ. هذيك الخليه ميغ ملي تتعمر و ما تتقدش تبقى مستحمله هذوك الخلايا اللي وسطها، شنو تدير؟ اكسكليزا، يعني تتفرقع تطلق لينا هذوك الخلايا اللي كانوا وسطها، وهما عاوتاني بدورهم تعاودوا نفس السيناريو اللي دارت الام ديالهم الخليه الماغ ديالهم. كاين لو ديفيزيون ديال عند لي سيلي شنو تنسميوه لا كونجيغيزون. لي سيلي قلنا دائما عندها واحد دو نوايو ميكرو نيوكليير و ماكرو نيوكليير. لو نوايو ميكرو نيوكليير فيجيتاتيف، لو نوايو ميكرو نيوكليير اللي تدخل لنا في لا ريبرودكسيون. هذيك النوايو ميكرو نيوكليير تتصل لينا بالنوايو ميكرو نيوكليير ديال الخليه الاخرى المجاوره ليها. ملي تيتصلوا تينقسموا الادي ان ديالهم تينقسم، هذه تتعطي الادي ان ديال هذه وهذه تتعطي الادي ان ديالها الاخرى. ملي يتبادلوا بالادي ان ديالهم تترجع النوايو ميكرو نيوكليير هذه تتكون عندها واحد الادي ان مشترك ما بين هاد الخليه الاخرى وهاد الخليه الام، عاوتاني هذه تيكون عندها واحد الادي ان مشترك. شنو تيطرى لينا بالنسبه للخليه؟ تدير لينا لا رونوفلومون، يعني تدير لينا واحد تجديد ديال الادي ان. مثلا كي بحال عندنا راجل ومراه عاي مثال، هذا راجل ومراه ما غادي نطبقوا عليهم هذا المثال ديال لا كونجيغيزون. هذيك تتعطي البويضات والاخر تعطي الحيوان المنوي. هذوك البويضه والحيوان المنوي كانهم عيديروا لينا واحد التجديد ديال الادي ان بالنسبه للراجل وتجديد ديال الادي ان بالنسبه للمراه. الراجل عنده 60 عام والمراه هي عندها 60 عام، يعني ما يديروا لينا داك التجديد يعني لا رونوفلومون غادي يطرى لينا واحد لا روجينيسمون، يعني هذيك المراه اللي كانت عندها 60 عام ملي جدت ليها الادي ان ديالها يولي عندها 16 حتى الاخر يولي عنده 16. وهذا الشيء اللي تيطرى بالنسبه لا كونجيغيزون لي سيلي، يعني كي بحال اللي تيعاودوا يتجدوا ما تيعطيوناش واحد الخلايا اخرين. لي بروتوزوار قلنا هما واحد الخلايا اوليه او وحيده الخليه، ولي ميتازوار عديده الخليه. يعني لي بروتوزوار والميتازوار ما كاينش شي مقارنه بيناتهم. يعني ملي تنتقلوا للبروتوزوار وتنجيو للميتازوار شنو تيطرى لينا واحد التغيير او نيفو دو سبيسياليزي سيلولير. يعني هاد البروتوزوار كانوا الخلايا عندهم بوحدها تدير لينا لا ريبرودكسيون، تدير لينا لوكوموسيون، يعني تقوم بجميع الادوار مع انها خليه وحده. اما الميتازوار هما واحد العديد من الخلايا، كل خليه و سبيسيال في شي دومين.
كاين خلايا ديال البصريه، خلايا ديال لو نيرفو، خلايا تدير لنا لوكوموسيون، خلايا اللي تدير لنا البرودكسيون، خلايا لي غاميت مثلا. يعني من الانتقال من البروتوزوار الميتازوار تيتم عبر السبيسياليزاسيون سيلولار. وهكذا ننتهيو هاد الشابتر الثاني ديال لي بروتوزوار وغندخلو للميتازوار. تا هما ندرسو ليهم لوكوموسيون ديال لو مود لوكوموسيون ديالهم، لو مود ريبرودكتور وداكشي الاخر.